يقص الإمام الذهبي هذه القصة في كتابه الكبائر، فيقول: امرأة مات عنها زوجها، فأصابها وابنتيها الفقر من بعده، وطلب منها صاحب الدار الإيجار فعجزت، فأخرجها من الدار. ورغم أن البرد كان قارصا، خرجت ورحلت بابنتيها إلى بلدة أخرى خوفا من شماتة الأعداء. فلما دخلت تلك البلدة، أدخلت ابنتيها في مسجد مهجور، ومضت تبحث لهما عن طعام. فمرت برجل مسلم هو شيخ هذه البلدة، وشرحت له حالها وما حدث لها، ثم قالت: أريد الليلة قوتا لي وابنتي. فقال لها: هاتي لي دليلا على صدق قولك. فقالت له: أنا امرأة غريبة، ولا أحد في البلدة يعرفني. فأعرض عنها ومضت من عنده منكسرة القلب. وفي طريقها قابلت رجلا مسنا، فشرحت له حالها وقصت عليه ما جرى لها مع الشيخ. فقام الرجل وكان نصرانيا، وأرسل معها بعض نسائه، وأتوا بها وبابنتيها إلى داره، فأطعمهن أطيب الطعام، وألبسهن أفخر الملابس، وبتن عنده في نعمة وكرامة. فلما انتصف الليل، رأى الشيخ المسلم في منامه كأن القيامة قد قامت، وعقد اللواء على رأس النبي صلى الله عليه وسلم، وإذا بقصر من الزمرد شرفاته من اللؤلؤ والياقوت. فسأل الشيخ رسول الله صلى الله عليه وسلم: لمن هذا القصر؟ قال صلى الله عليه وسلم: لرجل مسلم موحد. فقال: يا رسول الله، أنا رجل مسلم موحد. فقال صلى الله عليه وسلم: هات دليلا على صدق قولك. فعندما قصدتك امرأة مسكينة، قلت لها: هات دليلا على صدق قولك. فكذا أنت، هات دليلا على صدق قولك. فانتبه الرجل من نومه حزينا على رده المرأة، ثم طاف بالبلد يسأل عنها، حتى علم أنها عند الرجل النصراني، فذهب إليه وقال له: أريد المرأة التي أتتك بالأمس مع ابنتيها، خذ مني 1000 دينار وسلمهن لي. فقال له: لا أفعل، وقد لحقني من بركاتهن ما لحقني، والذي تريده أنت أنا أحق به، والقصر الذي رأيته في منامك خلق لي، فوالله ما نمت البارحة أنا وأهل داري حتى أسلمنا جميعا على يد هذه المرأة، ورأيت مثل الذي رأيت أنت في منامك. وقال لي رسول الله: المرأة وبناتها عندك؟ قلت: نعم يا رسول الله. فقال صلى الله عليه وسلم: القصر لك ولأهل دارك. ثم ذكر لي حديثا شريفا فقال: من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته، ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه بها كربة من كرب يوم القيامة، ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. فندم الشيخ ندما شديدا، وقال: لقد فاتني أجر عظيم بعدم إيوائها، حتى ولو كانت هذه السيدة غير صادقة لأعطاني الله الأجر بالنية. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.